أنا كلش خايفة على غايب وبسام. لا على بختك، تخافين على أحفاد شعلان؟ يبدو أنت ما تعرفين قيمة رجلك وابنك. لمياء خابريهم وافتهمي شنو القضية، ولا تظلين تحكيني هواية. عمه غايب يقول لا حد يخابرني، دا يشوف المكان حتى يسوي خطة. عافية، سمعتي يا ام غايب؟ سمعتي؟ طالع على جده شعلان هذا الحكي. تدريني يا بنتي يا لمياء، ابويا الله يرحمه ويرحم والديكم كان مشارك بثورة العشرين، ومن صارت اي عمو اعرف الناس كانت تفتخر بي. ادري ايش قلت لك لعداني؟ مو قلت لك لا تحكين هواية؟ هسه اجيب المخاخ، هسه. فجدي وجدي وكل اجدادنا شاركوا بثورة العشرين. اوف يا غايب، اي ما تقول لي انت وين جايبني وياك؟ ذاك اليوم مو جيت انت وابنك تسوي الخطة؟ ولك ابني شي يفكر بعقلية مال اطفال، هذا جيل البوبجي غسلي ايدك منه. جيل البوبجي اللي قاعد تقلد عليه طلع مثل جيل جدك شعلان سبع. هسه تعرفيني من هالسوالف هاي، انا جبتك وياي حتى ما حد يشك بي، لان اذا مريه واقفة مو مثل اذا ولد واقف. يلا انا هسه راح اعبر السيارة. تعال وين تعبر يا معود؟ وبيت ابو حارث. ولج غير كلهم بالمظاهرات، لعد انا شلون خليت الخطة وحتى الكرك موجود. زين اقول لك، والمكان شو راح تندله؟ اندله ابوي دلاني، قال جدك الله يرحمه كان دائما يحفر عن الباب مترتين بحجة يزرع. زين؟ يلا راقبي زين، انا راح اعبر. تفضل. ايه شكرا. جدو ما يصير هيك والله العظيم. شكو؟ اريد اروح للمظاهرات. يروح من لازمك، بس قلت له لابوك. جدو انا مو جبان، يعني شنو اظل قاعد بالبيت وجماعتي كلها هناك؟ بيبي لازم تقول له لابوك. بيبي الوطن هو ابويا. الله احلى كلمة، الوطن هو ابويا. جدو ليش مقهور؟ مقهور لانه ما اقدر اطلع وياكم من المظاهرات. بيبي لا تبكي جدك، هسه يقول لي قوم جيب القطرة مال العيون. لا حتى ذا بكيت ترى يعني دموع الفرح، انا مو ابكي من صدق، الفرح يخليني ابكي. انا اشكرك جدو وافتخر بيك، بس خلوها تظاهرات سلمية. وعيونك جدو سلمية سلمية. وهاي بوسه من راسك. عافية. اروح؟ عافية. الله وياك. الله وياك. محروس. الله يحفظك بيبي. ام بسام؟ ها عيني. ها خير، شو هنا؟ محتاجه شيء؟ لا اخوي سلامتك، كل شيء ما محتاجه. اي شيء تحتاجين احنا بالخدمة. اشكرك اخوي اشكرك. ولك غايب، غايب اطلع، ولك غايب اطلع.